سلام البنات، اليوم غنهضر معكم على جوج ديال الحويجات شريتهم، بغيت نتقاسمهم معكم، نقاسم معكم حتى الثمن. المهم هذا واحد العكر اللي صراحة ما ننصحكمش بيه تشريوه، خايب بزاف، اللون ديالو زوين، خديته ب5 دراهم، ماشي 5 دراهم راه ماشي فلوس، راه حتى هي فلوس. تنوريه لكم كيفاش داير. هاتيو هانتو البنات، ها هو انا حليتو ياكو، اللون ديالو زويون والريحه ديالو خطيره، واحد الريحة ما نعاودش لكم كيفاش داير. كنقسم بالله البنات ملي كديروا فمكم كتحسوا بفمكم عامر بالتراب، فمكم عامر بالتراب. ما ننصحكمش بهاد الميكروبات، هادشي ما خدامش. هاد الماسك هذا ديال الحامض، صراحة كلشي كيشكرو، حتى هو خديته ب5 دراهم، كلشي كيشكرو. انا غنجربو اليوم ان شاء الله وغادي نقول لكم واش مزيان تاخذوه ولا ما تاخذوش. انا كل حاجة كنقولها لكم بكل صراحه. هادو راه خديتهم جوج باقيين جداد، هذا خديته يلاه درتو، عرفتي فمي بحال اللي كايله فيه التراب، كيتغرزوا ليا سنان، صافي مشيت غسلته. هذا ما خدامش، ما ننصحكمش بيه تاخذوه. وهذا انا غنجربو حيت انا اصلا عندي la gamme ديال vitamine C، راكم شايفينها عندي، راني déjà دايرة عليها فيديو، وهذه la gamme راها مجموعه، انا غير اختصرت لكم. ودابا بغيت نجرب هذا الماسك. المهم هذه انا وافقاتني زوينه، دابا غنجرب هذا الماسك وغادي نجاوبكم في فيديو جاي ان شاء الله. عندي live مع 3، اللي بغى يدخل عندي مرحبا بيه. بسلامه عليكم.